Bonjour chers élèves, ولا bonsoir على حسب الوقت اللي غتشوفوا فيه الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديدة مع بروف ياسين. سي بون، اليوم غنشوفو السوجي الثاني من لي سوجي دومينون في لاباط ميرفي، وكيف ما كتشوفوا في ليماج لو سوجي هو لا سوبرستيسيون. داكور، الشعوذة هما زعما كاع الحوايج اللي كيتعلقوا بها، باغ اكزومبل لا فيزيت دي سانكتوير دي مارابو لي فوايون اي انسي دو سويت. سي بون، دو على بركة الله. اول حاجه غنبداو بها هو لو سوجي اللي يقدروا يعطيوكم. نشوفوا un sujet. Certaines personnes préfèrent recourir à la superstition et la visite des saints et des marabouts pour trouver des solutions à leurs problèmes. Que pensez-vous? Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous développez votre point de vue avec des arguments et des exemples précis. C'est bon? هذا هو le sujet اللي عندكم. كما العادة كيف ما كنقول لكم في كل فيديو ديال برودكسيون ايكريت، قبل ما نبداو لا ريداكسيون، قبل ما ناخدو البرويون، اول حاجه نخرجوا لي مون كلي، الكلمات المفتاحيه والمهمه في لو سوجي. نشوفوا في هاد لو سوجي. certaines personnes préfèrent recourir à la superstition، يعني الموضوع اللي غنكتبوا عليه هو لا سوبرستيسيون. داكور، يعني المعتقدات الخرافيه ولا المعتقدات اللي ما عندهاش علاقه بتو سكي tout ce qui est science, tout ce qui est médecine، اللي ما عندهاش علاقة بالعلم ولا اللي عندها علاقة بالطب، هي اللي عندها علاقة بالشعوذة والخرافات. باغ اكزومبل لا فيزيت دي سان اي دي مارابو، الزيارة ديال الأضرحة وديال الناس اللي كيمشيو يزورو شي سيد باش ياخدو البركة ديالو. pour trouver des solutions à leurs problèmes، باعتقاد منهم أن هادشي غيلقاو به مشاكل، حلول المشاكل ديالهم. داكور، que pensez-vous؟ شنو الرأي ديالك؟ كما العادة كيتطلب منكم rédiger un texte argumentatif dans lequel vous développez votre point de vue، وجهة النظر ديالك، avec des arguments، تعطي واحد البراهين وأدلة et des exemples précis، أمثلة. داكور، على هاد les arguments. سي بون، أول حاجة كنت لكم كنبداو بها هي نخرجوا les arguments. قبل ما تبداو الريداكسيون ديال لو تكست، حطوا les arguments، les ingrédients، المقادير باش غادي نكتبوا لو تكست. كيف ما شفنا في الفيديو ديال لا سوليتود، نبداو بلي زارغومون ديال لي زادجوفون. لي زادجوفون سا دير لي جون بوغ، الناس اللي كيامنوا بان لا سوبرستيسيون كتحل لهم المشاكل ديالهم. شنو لي زارغومون اللي يقدروا يعطيو؟ باغ اكزومبل لا سوبرستيسيون est une solution aux problèmes et aux maladies que la science et les médecines ou bien et les médecins ne peuvent pas résoudre. يعني كيشوفوا باللي الشعوذة والخرافات c'est une solution، واحد الحل aux problèmes، المشاكل، et aux maladies، الأمراض que la science et les médecins، اللي العلم والأطباء ne peuvent pas résoudre، ما يقدروش يلقاو ليها حل أو لا علاج. Le recours au pouvoir des saints qui ont des personnes dignes de foi renforce notre relation avec Dieu. يعني كيشوفوا باللي اللجوء ديالنا الأضرحة والناس الأضرحة والناس اللي كنعتقدوا انهم كيتسموا اولياء الله صالحين، كي سون دي بيرسون دين دو فوا. داكور، هما ناس اللي كانت عندهم واحد الايمان وكان عندهم واحد اليقين بالله سبحانه وتعالى. renforce notre relation avec Dieu، يعني كيقوي العلاقه ديالنا مع الله سبحانه وتعالى. l'argument الثالث، la visite des sanctuaires est un refuge spirituel de guérison et d'apaisement. كيشوفوا الناس باللي الزياره ديال هاد لي سانكتوير هو واحد الملجأ روحاني دو غيريزون اي دابيزمون، العلاج والاحساس بواحد الراحه. هادشي علاش كنمشيو باغ اكزومبل لي مارابو لي سانكتوير، الاضرحه. l'argument الرابع، il y a des phénomènes qui n'ont pas de remède، كاينين شي مشاكل اللي ما عندهمش واحد الحل اولا واحد الدواء، sauf le recours aux voyants، الا اللجوء les voyants comme le mauvais œil. par exemple العين ما نقدروش نعالجوها بأدوية ولا بشي حاجة سيونتيفيك، الوغ كنلجؤوا للشوافة والعرافين اللي يقدروا يعطيونا حجابات ولا شي حاجة pour résoudre هاد le problème. l'envie et le retard du mariage. d'accord، par exemple le retard du mariage هو تأخر ديال الزواج. هذا أحد المشاكل اللي الناس على ودها يقدروا يلجؤوا للشوافة والعرافين ظنا منهم أنهم
غادي يعالجوهم أو لا يعطيوهم حلول هاد المشاكل. سي بون. دابا ندوزو les arguments ديال les opposants. D'accord, les gens qui sont contre, يعني الناس اللي ضد la superstition. الناس اللي ضد la superstition كيقولوا بلي ces croyances peuvent amener les gens à faire des actions indignes. يعني هاد المعتقدات تقدر تخلي الناس يديروا شي افعال مشينه، شي افعال ما زويناش. Par exemple, certaines femmes donnent à leur mari des recettes. كاينين شي زوجات كيعطيو الازواج ديالهم واحد الوصفات pour garantir leur amour et leur fidélité، باش يضمنوا الحب ديالهم والوفاء ديالهم، qui peuvent avoir des effets néfastes sur la santé. اللي بسبب هاد الوصفات يقدر يكون اضرار على الصحه ديال هاد لي ماري. Ces croyances détruisent la foi en Dieu. يعني الناس لي زوبوزون، الناس اللي هما ضد لا سوبرستيسيون كيشوفوا العكس ديال الناس اللي كيسون بور، كيشوفوا بلي هاد سي كرويونس détruisent la foi en Dieu، كيدمروا الايمان ديالنا بالله سبحانه وتعالى. ainsi que la responsabilité، المسؤوليه face à des problèmes، المسؤوليه ديالنا تجاه المشاكل de la vie ديال الحياه. et au lieu de chercher des solutions، في العوض ما نقلبوا على مشاكل على حلول المشاكل ديالنا، nous relions la paresse et l'échec à des forces supernaturelles. كنربطوا داك التكاسل ديالنا والفشل ديالنا بشي قوى خارقه، باللي راه ماشي حنا هما السبب، كاينه شي حاجه فوق منا، جنون، الحسد، العين، هما السبب في الفشل ديالنا. دونك هادشي سي با فري. Troisième argument. À cause de ces croyances, les gens deviennent des proies faciles. بسبب هاد المعتقدات الناس كيوليو فرائس، كيوليو ضحية سهلة des charlatans et des arnaqueurs، النصابة والمحتالين qui profitent de l'ignorance et la cupidité des gens، اللي كيستافدوا من الجهل والطمع ديال الناس pour ramasser des fortunes، باش يجمعوا ثروات. هادشي كنشوفوه باللي كاينين شي شوافات وكاينين شي ناس هكا تيعطيو الناس حجابات ويعطيو هادشي، سون دي ملياردير لاباس عليهم، plutôt pas des milliardaires mais des millionnaires. Ce sont des gens riches، d'accord، هما ناس لاباس عليهم بسبب الجهل والطمع ديال الناس اللي كيجيو عندهم. Et dernier argument, la religion interdit cette croyance selon plusieurs versets coraniques et des hadiths du prophète. D'accord? La religion يعني الدين ديالنا كيمنع ولا كيخلينا ما نامنوش بهاد المعتقدات. وهذا الشيء كيتقال بزاف المرات في دي فيرسي قرانيك، في ايات قرانيه وفي احاديث ديال لو بروفيت. سي بون. دابا كيما العاده كنشوفوا لو كانفا موديل ديال الانتروداكسيون، كيف ما كنا ديجا شفناه في الفيديو اللي فات. كنوجدوا واحد الموديل واحد ولا جوج كنحفظوهم باش نكتبوهم وعاد نعمروهم لي زانفورماسيون على حساب السوجي. عطيتكم المره اللي فاتت ان موديل، هذا موديل قريب ليه، بدلين فيه كيلكو مو صافي. Depuis longtemps les sociétés، منذ قديم الزمن المجتمعات، recours، d'accord، تلجأ pour لي ce sujet est traité par، d'accord، هاد الموضوع تم التطرق ليه par dans son roman، في الكتاب ديالو pour لي. d'ailleurs certains pensent que، كاينين شي ناس كيظنوا ان d'autres supposent، وناس كيقولوا العكس. alors pourquoi cette différence؟ اذا علاش كاين هاد الاختلاف في الراي؟ غنلاحظوا ابخي من غنكتبوا الانتروداكسيون غنعمروا الفراغ غتولي الانتروداكسيون عندها معنى. c'est bon. dans ce qui suit on va présenter les arguments des adjuvants et des opposants. وكنعطيو لو بلان بلي dans ce qui suit اللي هو لو ديفلوبمون، هو العرض، غنعطيو les arguments اللي كنا ديجا وجدنا ديال les adjuvants et les opposants. c'est bon. la conclusion حتى هي كنوجدوا ليها ان كانفا، واحد لو موديل غنكتبوه في الاخر. en termes de conclusion les avis sur ce sujet diffèrent d'une personne à une autre. à mon avis je pense que، نهاية ولا في الختام، الآراء حول هذا الموضوع كتختلف من شخص لآخر. à mon avis je pense que، يعني أنا على حسب وجهة نظري أظن أن. alors quelle est la différence entre ce sujet et، إذن شنو هو
الفرق ما بين هذا الموضوع اللي حنا كندويو عليه اللي هو لا سوبرستيسيون في هذا الفيديو اي نعطيو شي موضوع اخر باش نديرو واحد لوفيرتور، واحد الانفتاح، واحد السؤال مفتوح في الاخر ديال لو تيكست ارغومونطاتيف. سي بون. لي كونيكتور لوجيك راه كنت عطيتهم لكم الحصه اللي فاتت واللي تلقاو منهم بزاف sur internet وغتكونوا ديجا قريتوهم حتى في القسم. Pour l'énumération, il y a d'abord, en premier lieu, enfin, ensuite, premièrement, deuxièmement, troisièmement, d'abord, ensuite. D'accord? Pour l'addition aussi, de même, de plus encore, et également, أنا باش ندير واحد الإضافة باش كنعطيو شي فكرة إلا بغينا نضيفو ليها شي فكرة أخرى. La liaison bien le résumé. Et نربطو لا التلخيص ديال داكشي اللي قلنا. Bref, d'ailleurs, donc, ensuite, ensemble, en outre, or, par ailleurs, puis. L'explication الشرح. C'est-à-dire, en effet, effectivement, étant donné que, puisque l'illustration, bien l'exemple, l'amthila, entre autres, notamment, par exemple, autant dire que, هادو des connecteurs اللي تلقاو منهم بزاف sur internet، كاينين منهم في هاد الفيديو تقدروا تخدموا غير بهادو، وكاينين بزاف اللي نتوما خدمتوا بهم في لاكلاس. يعني خصكم تكونوا عارفين بزاف باش تقدروا تنوعوا، ما تبقاوش تعاودوا نفس لي كونيكتور. ما تبقاش مثلا غير دابور ولا انسويت باش لو تيكست ما يبانش ثقيل. سي بون. دابا على بركة الله غنشوفوا لا ريداكسيون. نبداو بالانتروداكسيون. Depuis longtemps, les sociétés du monde arabe, منذ القدم، المجتمعات ديال العالم العربي، recours à la superstition، كيلجؤوا المعتقدات الشعوذة والخرافة pour résoudre des problèmes ou pour connaître l'avenir، باش يعالجوا مشاكل أو باش يعرفوا المستقبل. Ce sujet est traité par أحمد الصفريوي. لاحظوا هنا كندخلوا لوفغ اللي قرينا. هذا الموضوع تم التطرق ليه من طرف أحمد الصفريوي dans son roman autobiographique La Boîte à Merveilles. في الكتاب ديالو La Boîte à Merveilles. إلا كان عندنا شي موضوع عنده علاقة بلو ديرني جور دان كونداني غنهضروا على لو ديرني جور دان كونداني أو لا على أنتيغون. على حسابنا لو سوجي فين عندنا pour montrer la propagation des croyances illogiques dans notre société. باش يبين، هو تطرق للموضوع باش يبين الانتشار والتفشي ديال المعتقدات الغير عقلانية في المجتمعات ديالنا. D'ailleurs, certains pensent que la superstition est une attitude normale et courante. كاينين شي ناس كيعتقدوا بلي لا سوبرستيسيون هي واحد شي اتيتود، واحد التصرف ولا واحد العادات اللي عادية وكل شيء جاري بها العمل زعما. D'autres s'y posent. Alors كاينين الناس كيظنوا العكس. Alors pourquoi cette différence؟ لاحظوا هنا بلي داك لو كانفا اللي كنا وجدناه في الاول عمرناه بدي زيدي. لما كيكون عندنا ان كانفا واحد لو موديل سهلا نملؤوا الفراغ، ماشي بحال نبداو نكتبوا كلشي ازيرو. سي بون. Dans ce qui suit, on va présenter les arguments des adjuvants et des opposants. فيما يلي غنهضروا على لي زارغومون ديال الناس كي سون بور والناس كي سون كونتر. سي بون. ندوزو لو ديفلوبمون. كيفما كتلاحظوا لو ديفلوبمون اون روج كنلقاو les connecteurs logiques والوسط كنلقاو les arguments. Pour défendre le point de vue, les adjuvants donnent un bon nombre d'arguments. باش يدافعوا على وجهة النظر ديالهم الناس اللي كيقولوا بلي لا سوبرستيسيون مزيانة كيعطيو بزاف البراهين. D'abord, ces pratiques sont une solution aux problèmes et aux maladies que la science et les médecins ne peuvent pas résoudre. يعني هاد لا سوبرستيسيون كنلجؤوا ليها باش نعالجوا الامراض والمشاكل اللي الاطباء والعلم ما قدرش يلقى ليها حل. À cela s'ajoute que كنضيفوا لهادشي le recours au pouvoir des saints qui sont des personnes dignes de foi renforce notre relation avec Dieu. يعني اللجوء الأضرحة والناس اللي كيكونوا عندهم علاقة أو لا عندهم إيمان قوي وديجا توفاو بقاو الأضرحة والقبور ديالهم كيقوي الإيمان ديالنا بالله سبحانه وتعالى لا العلاقة ديالنا بيه. Tout de même, les pratiquants affirment que la visite des sanctuaires reste un refuge spirituel de guérison et d'apaisement. Les arguments, regarde, شفناهم دابا غير كنعاودو نجمعوهم. Sans oublier qu'il y a des phénomènes qui n'ont pas de remède sauf le recours aux voyants. D'accord? كاينين مشاكل اللي ما عندهمش حل الا اللجوء لي فويون كوم لو موفي اوي لو روتار دو مارياج. هنا درناكم باش نعطيو اكزومبل مثال العين والتاخر ديال الزواج. سي بون. لاحظتوا هنا جمعنا غير داكشي اللي كنا ديجا وجدناه باش نكتبو
بارتي الاولى الجزء الاول ديال لي زادجوفون يعني الناس كي سون بور. دابا نشوفوا لا بارتي الثانيه. لاحظوا ان هنا لو موفي اوي و لو روتار دو مارياج هو ليكزومبل اللي كنا زدناه ربطناه بديك كوم. سي بون. دابا ندوزو لو ديفلوبمون. لا بارتي الثانيه هما لي زوبوزون. اور لي زوبوزون بونس اوترومون يعني الناس اللي ضد هاد لا سوبرستيسيون كيفكروا بطريقه مغايره. Il affirme que ces croyances peuvent amener les gens à faire des actions indignes. خليو الناس يديروا افعال مشينه. هنا زدنا كلمه باغ اكزومبل باش نعطيو الامثله ولا المثال ديال لي فام اللي كيستعملوا لي غوسيت ويقدروا يأديو الصحه ديال les hommes ديالهم. De plus, ces croyances détruisent la foi en Dieu ainsi que la responsabilité de l'individu face aux problèmes de la vie. Car au lieu de chercher des solutions, les gens relient leur paresse et leur échec à des forces supernaturelles. هنا l'argument الثاني اللي كنا وجدناه بأن الناس كيربطوا الفشل والكسل ديالهم بشي حاجة فوق الطبيعة باش يبردوا على راسهم وباش يلقاوها comme une excuse, واحد العذر باش ما يديروش شي حوايج. En outre, à cause de ces convictions, les gens deviennent des proies faciles des charlatans et des arnaqueurs qui profitent de leur ignorance et leur cupidité pour amasser des fortunes. يعني كيوليو ضحايا ديال المشعوذين ديال النصابة اللي كيجمعوا ثروات على ظهرهم. Enfin, la religion interdit ces idées selon plusieurs versets coraniques. يعني الدين كيمنع هاد الافعال حسب بزاف الايات وبزاف الاحاديث ديال لو بروفيت. داكوغ ماشي غير لو بروفيت اللي هو الرسول صلى الله عليه وسلم. تقريبا كاع لي بروفيت اللي رجعنا للاديان راه كيركزوا على الايمان بالله سبحانه وتعالى وعدم اللجوء للمشعوذين او للناس اللي كيمارسوا شي حاجه عندها علاقه بالشهوه. Par exemple, هنا نعطيو مثال اللي كاين من سورة النمل. Nul de ceux qui sont dans les cieux et sur la terre ne connaît l'inconnaissable à part Allah. هذه واحد الآية اللي تقدروا تخدموا بها. داكوغ. من بعد غنعطيكم الآية بالعربية باش تعقلوا عليها. لاحظوا هنا في لي زيكزومبل عطينا ليكزومبل ديال لي فام اللي كيعطيو لي زوم ديالهم دي غوسيت. داكوغ اللي يقدروا يأديو الصحة ديالهم. ولاغيومون وليكزومبل الثاني المثال الثاني هو الآية من سورة النمل اللي هي Nul de ceux qui sont dans les cieux et sur la terre ne connaît l'inconnaissable à part Allah اللي هي قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. داكوغ. هذا هو المعنى ديال الآية اللي تقدروا تحفظوها وتحطوها باش تبينوا ان ما كاينش شي حد كيعرف المستقبل ولا الغيب الا الله سبحانه وتعالى. وهذا argument contre la superstition. C'est bon. قالت لنا la conclusion. En termes de conclusion, les avis sur ce sujet diffèrent d'une personne à une autre. À mon avis, je pense que la superstition n'est pas une solution à notre problème ou bien à nos problèmes. يعني الشهوة ماشي حل المشاكل ديالنا. Au contraire, بالعكس c'est un échappatoire de la responsabilité وهروب من المسؤولية et un déni de la science et de la religion. وإنكار العلم والدين. La superstition est une perpétuation de l'ignorance. هي تكريس الجهل et un obstacle devant le développement scientifique et l'épanouissement de l'homme. وهي واحد العائق أمام التطور ديال الوضعية ديال التطور العلمي والتطور ديال الإنسان. داكوغ. والارتقاء ديالو. Alors, quelle est la différence entre la superstition et la foi en Dieu? هنا واحد السؤال مفتوح. إذا شنو العلاقة ما بين هاد الشهوة وما بين الإيمان بالله سبحانه وتعالى؟ سي بون. هكا كنكونو كملنا لو تكست ديالنا. لاحظتوا بأن كل ما وجدتي في الأول كتجيك لا ريداكسيون سهلة. أما لا بديتي كتكتب بلا ما توجد تقدر تنسى شي فكرة تبغي تزيدها حتى الوسط تخربق لو تكست. الوغ فو ميو توجد كلشي في الاول وديك الساعه تبدا كل حاجه تحطها في بلاصتها. سي بون. الفيديو ديالنا سالات كما العاده. اللي بغى يتواصل معايا سواء باغ تليفون ولا باغ واتساب ها لي نيميرو. ما تنساوش انكم تفعلوا الجرس ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. وما تنساوش كما العاده تخليو دي كومونتير باش نعرف الاراء ديالكم ونعرف الموضوعات اللي بغيتوني نخدم عليها لي فيديو الجايين. Très bon courage, الله يسهل عليكم et à la prochaine.